السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير على خير، نتمنى فيديوهاتي يلقوكم بخير. اليوم حبيبات قلبي جبت لكم هذه التحلية، تحلية القطايف يا البنات، تجي اكثر من رائعة، تجي بنينه يا البنات، اسيوها اسيوها يا البنات، والله ما راكم رايحين تندموا. ان شاء الله يا رب العالمين تنال اعجابكم ثاني رضاكم، وان شاء الله نكون انا ايضا عند حسن ظنكم. نبداو حبيبات قلبي بالوصفه اللي نديروها لنهار اليوم البنات. راح هنايا اخواتاتي ندير زوج مغارف تاع الزبدة، رايحين نذوبوا ديك الزبدة تاعنا مليح، ورايحين نجيبوا دوك القطايف تاعنا. شاي البنات حاجة هنايا، القطايف لازم تقصوهم بالمقص، لازم يكونوا كيما نقولوا حنايا شوية رقاق. صاي خواتاتي لازم تغصوهم، ما ديروش كيما هكا، كما نقولوا حنايا شتي القطايف يجوا لاصقين في بعضهم. هنايا درت جبت كمية تاع القطايف البنات، القطايف هذو اللي بقاو لي من رمضان، قلت نديرهم تحلية كيما راكم تشوفوا، وخرجت اكثر من رائعة. راح هنايا نخلط كاع هذاك القطايف تاوعي، نقليهم في هذيك الزبدة، ومن بعد كما نقولوا حنايا حتى يعطينا ذاك اللون الذهبي البنات. صاي حتى يعطينا ذاك اللون الذهبي نقلعوها من المقله. هاكا خواتاتي. هنايا خواتاتي من بعد اللي تحمروا لي ولا كما نقولوا حنايا داو لي هذاك اللون الذهبي، نزعتهم يا البنات. عندكم خوتكم دارت كارثة. يا الله. هيا هنايا قلت لكم البنات نروحوا نواسوهم هكا شوية، نبردوهم البنات. هكا زدت لها هنايا 3 مغارف تاع كاوكاو كنت طحنته، وخلطت كاع داك القطايف مع الكاوكاو. داك الكاوكاو والقطايف كي يتخلطوا يا البنات يعطوا واحد البنه ما شاء الله. ماذا بكم خواتاتي شوفوا الكاوكاو كي تقلوه، قلوه شوية في الحموريه، ما تخلوهش ابيض. صاي خواتاتي باش يجي بنتو شابه. هنايا خواتاتي اعتذر لخاطش بنت شوية في ال récipient. نديروا داك الكاس ناقص صبع تاع ماء بارد البنات، ودرت كاس تاع شونتي. شي خواتاتي انايا نفضل في الشونتي نستعمل الحليب، à part الا كنت نحوس نستهلك par exemple هذيك التحلية نستهلكها في ذاك النهار، ولا اللي ندير الحليب، ولا نستهلك على يومين اللي ندير الحليب. بصح كي نكون مكثره par exemple بالتحليه، نعرف بلي ديك التحلية تقعد لي 3 ايام ولا 4 البنات، نفضل الماء. راكم عارفين الشونتي كيما نقولوا حنا ما نطولش. صاي حبيبات قلبي درت داك الكاس ناقص صبع تاع ماء، ودرت كاس معمر تاع شونتي. نقعدوا البنات نخلطوا غاية حتى تطلع معنا الشونتي. هاك خواتاتي. راكم عارفين القطايف يتمشوا مع le goût تاع الكراميل وكلشي البنات. بغيتو ديروا عطر الكراميل كيما انا درت العطر la vanille البنات، نتوما بغيتو ديروا عطر الكراميل. شي البنات عطر الكراميل راح يبدل لكم اللون تاع الشونتي، راكم عارفين ترجع marron، ترجع شوية marron، ماشي كاع marron بصح ترجع marron البنات. انايا فضلت من القطايف تاعنا راهم حمرين، قلت نكاسي la couleur ونخليها في الابيض، درت العطر la vanille. هنايا خواتاتي واحد الملاحظة بغيت نقولها لكم، هنايا انا نسيتها ما درتهاش، mais راح نقولها لكم خواتاتي. ديروا زوج مغارف تاع نيسلي، نيسلي normal داك الابيض البنات، انا نسيتها البنات. normalement الوصفة تجي فيها زوج مغارف تاع النيسلي. صاي حبيبات قلبي زوج مغارف تاع النيسلي، انا نسيت دوك زوج مغارف تاع النيسلي. صاي حبيبات قلبي راني نقول فيها ونعاود، في زوج مغارف تاع النيسلي تحطوهم فوق القطايف تاعكم وتخلطوا دوك القطايف غاية مع هذاك النيسلي، من بعد تولوا تعمروا في les verrines تاعكم. ما تنساوش البنات لا بغيتو تسيو الوصفة فيها زوج مغارف تاع نيسلي تجي رائعة البنات. انايا ما درتش النيسلي جات البنه ولا اروع البنات، mais فاني نيسلي يزيد يعطيها بنه اروع واروع. صاي حبيبات قلبي نعمر الربع تاع القطايف تاعنا في les verrines، ندير هكا des rosaces ب la poche تاعنا اللي انا معمرينها بالشونتي، وندير الكراميل البنات. الكراميل لازم تغطوا بها كاع la chantilly تاعكم باش تجينا كيما la sauce. صاي حبيبات قلبي كيما راكم تلاحظوا. السكتو يا البنات راني ندير في الوصفات، راني ندير في الريجيم، راني دايرة ريجيم وراني نحط في وراني نصنع في الوصفات، راني كل يوم نحط وصفه البنات. اي روحوا نتوما قولوا لي ما تاكليش اخوخه. والله ماني ناكل يا البنات، راني نذوق على راس المغرف تاع القهوة. اي اي والله يا البنات البارح كنت دايرة live انا وشيلات في التيك توك، قلت لهم باللي، قلت لهم البارح استغفر الله يا ربي، قلت لهم باللي راني دايرة ريجيم. انا قلت لهم بحال خاصني شوية نقص من شتو البنات الدوار راكم عارفين من الذراري كلشي. هيا قالوا لي انتيا ما تاكليش قاع الوصفات وما تاكليش، هيا قعدوا يديروا، قلت لهم الناس تعطيني في ال courage باش نكمل ريجيم وانتوما تزيدوا تشهوا فيا. هذه حبيبات قلبي. شوفوا هنايا نديروا خطوط شوية هذيك la sauce تاعنا. شوفوا البنات كي تجي، والله يا البنات جات واحد البنه يا ماما، ما نقول لكم يا البنات. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. برك ما تنساوش زوج مغارف تاع نسلي اللي نسيتهم انايا. صحيح حبيبات قلبي، راح نكملوا كاع الكمية هذه اللي عندنا. البنات دارت لي 5 تاع les verrines. صحيح حبيبات قلبي، دارت لي 5 تاع les verrines هذه الكمية. donc لا كنتو اكثر من 5 ما شاء الله البنات عليكم، كيما نقولوا حنا نتوما في العائلة اكثر من 5، زيدوا الكمية، زيدوا المقادير هاك خواتاتي. ونروحو نجيبو ثاني هذاك الشونتي تاعنا نزيدوها من الفوقه ونصوصو ب la sauce تاعنا، بخطوط تاع la sauce caramel هذه البنات. وزينتها البنات من الفوقه بشوية تاع الكاوكاو، كما راكم تلاحظوا البنات غير شوية تاع الكاوكاو. جات رائعة البنات والله، جربوها والله ماكم رايحين تندموا عليها. خلوا لي j'aime البنات، خلوا لي commentaire شباب يحفزني البنات، وما تنساوش حبيبات قلبي تبارطاجوا وصفاتي باش كما قال لكم منها تعم الفائدة، منها البنات نستاهل منكم دعوه خير اولا وقبل كل شيء البنات، وباش ثاني البنات القناة تاعي تبان في محرك البحث. هنايا البنات غادي نقسم لكم هكا شوية باش تشوفوا كي جات. ها حبيبات قلبي شوفوا رائعة، شهيتكم في الجنة. نقول لكم تهلاو لي في روحكم، مع السلامة، الى فيديو اخر.